أحبائي متابعي قناة عصافير الزينة في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة معادنا مع فيديو بنشرح فيه إزاي تخلي العصافير بإذن الله تبيض بسرعة. طبعا أول حاجة بعد اختيار المكان ونتأكد إن النوع يكون ذكر وأنثى، وتوفير الهدوء طبعا مش كل شوية تبص عليهم، وتوضيب البياضة أو تعليق البيت اللي بيبيضوا فيه. بنهتم بشوية حاجات طبعا منها التغذية أهم حاجة. وبعد كده في شوية حاجات احنا بنعملها او انا بعملها عن نفسي في الطيور عندي، وجايبة ان شاء الله ما شاء الله نتيجة كويسة. اول حاجة انا بستعمل فيه نوع دواء بشري اسمه بيبي فيت، وده انواع فيتامينات متعددة. بنحط منه 5 نقط على المسقى لمدة 3 ايام، وبعد كده بندي يومين مية بيضة عشان نريح الطائر ويخرج منه السموم. بعد كده في نوع برضو دواء بشري اسمه بيديكال، وده كالسيوم عشان يساعد على تكوين البيضة في الأنثى. وبرضه بنحط 5 نقط منه على المسقى لمدة 3 أيام وبنريح يومين مية بيضة. في بعد كده اللي هو الهيستلينيوم، ويفضل مستورد، وده فيتامين بيساعد على التخصيب، وده مفيد للذكر والأنثى الاتنين مع بعض. برضه بنحط منه 5 نقط على المسقى، بس ده لمدة 5 أيام. ومع وجبة البيض بالبقسماط، ودي أهم حاجة، وبنضيف عليها زنجبيل لأثناء التحضير للعش. وهتلاقي عندك فيديو منفصل في القناة بيشرح طريقة تحضير البيض بالبقسماط. وزي ما قلنا أهم حاجة الهدوء، ومش كل شوية إنك تبص على العصافير. مع حاجة كمان بنضيفها في آخر الفيديو برضو، إن أنت تهتم بدرجة الحرارة موجودة في القفص. يعني لو في الشتاء طبعا احنا زي ما قلنا بنلف القفص بطبقة من البلاستيك علشان تحمي العصافير من الجو البرد. ولو في بلكونة يفضل تدخلهم أثناء فترة الشتاء أو تغطيهم كويس، مع ترك فتحة بس معينة عند الباب عشان تدخل لهم نسبة تهوية. طبعا لو في الصيف يفضل إن احنا بنحط قطعة فحم في البياضة علشان تسحب الرطوبة العالية من الجو، وده بتخلي البيض يفسد او ما يطلعش في نهاية فترة الرقود على البيض. وان شاء الله لو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك معنا في القناة عشان تتابع كل جديد مرتبط بالعصافير.